رحلتنا اليوم من مخيم شتيلة من مخيمات لبنان، رايحين على السفارة الأمريكية بعوكر لنندد وندين ونقول للإدارة الأمريكية ما تدعم العدو الصهيوني بجرائمه. هذا العدو الصهيوني يرتكب بحق نسائنا وأطفالنا مجزرة بشعة. نحن اليوم جينا على السفارة الأمريكية لحتى نقول لهم للأمريكان إنه هن ما بيقدروا يعملوا شيء بغزة، لحتى نورجيهم إنه نحن شعبنا دايما متكاتفين لحتى نحرر القدس ونحرر غزة ونحرر الأقصى ونرجع على بلدنا. كل طفل بفلسطين بده يرجع حتى لو نقطة تراب من فلسطين. كل هاد اللي عم يعملوه ما بيسوي، ما بيعمل معنا شيء وما بيخلينا نتراجع. ما بشكله والله ان احنا ما حنمل، والله حيزهقوا ويتعبوا. ولك احنا فلسطينية ما بنتعب، احنا فلسطينية ما بنتعب، ما بيقدروا علينا. نحن جينا اليوم ردا على المجزرة اللي صارت امبارح، على الإبادة اللي صارت على المستشفى، بس هيدا وكله ما كان كافي، ما خلونا نوصل على السفارة. سفارة طويلة عريضة بعتقد بتخاف من كلمة، بتخاف من كلمة الحق، كلمة انه يلي عملتوه انكم بتوا الشعب الفلسطيني. عم بيجيبوا.